بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نشكر الله عز وجل الذي بنعمته وبتوفيقه حكم الصالحات، ثم نشكر المتبرعين الكرام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء، صدقة جارية بإذن الله تعالى عن المرحوم الحاج نجمة الناجي، اللهم أسكاهم من أنهار الجنة. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم تقبل هذا البير. اللهم تقبل هذا البير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بعود سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.